اخوان، باش هذه ديما باش تقولوا واحد الحاجه، بادر علاش ما تزوجش مغربيه؟ كنهضروا على علاقة ديال الحب، ديال الزواج. المشكل ديال هاد المغربيات كتكشطك وما عاجباش الحال معاك، وكتجي للدار والولاد ما كتعرفهم ولادك ولا ولد السوري ولا ولد الكردي، وكتقول لك انا بحبك. اخوان، خاصكم تفهموا واحد الحاجه. علاش انا قلت انا ما صالحاش ليا المغربيه؟ غنفصلها، ماشي كنقول انا غنفصل بنادم. انا ما عمرني بغيت نفصل حتى شي واحد، ما باغيش الحبس. ما نصدقوش في الحبس ولا شي قلاوي نكملوا الحياة في الحبس. المهم، انا باش نهضر معاكم بالقلب ديالي، انا ما عمرني غنتزوج مغربيه، وما عمرني غادي نكون مع المغربية في الحياة ديالي كامل. علاش؟ لحقاش bad experience، bad experience من الاصدقاء ومن الناس اللي كنعرف وبزاف ديال الحوايج. الاصدقاء ديالي اللي جابوا مغربيات بالحجاب ديالهم وحيدوا الحجاب واش كيديروا هنايا في اوروبا، في السويد، في الالمان، في هولندا، بلجيكا. شوف، ما بغيناش نهضروا في هذا الشيء، ولكن انا واحد الانسان اللي ما باغيش نكمل الحياة ديالي في الحبس وما باغيش المشاكل، وما عنديش ذاك الحلم باش نتزوج مغربيه. هذا الراي ديالي، هادشي اللي بغيت انا. حنا قلنا لك غير الفكرة ديالي. انا ما عمرني غنتزوج مغربيه، حيت انا عارف هذه تكون شي مصيبة. باش نقول لكم واحد الحاجه، علاش انا تعقدت من هاد الجهة ديال الزواج ديال المغربيه؟ راني دوزت الروينه في الحياة ديالي، الروسيات، بولونيات، اللاتفيات، الليتوانيات، هولنديات، بلجيكيات، فرنساويات، اسبانيوليات، طاليانيات، عرفتي شحال من دولة في الحياة ديالي؟ الروينه. السويديات، النرويجيات، فنلنديات، الدنماركيات، ولكن المغربيات ما صالحاش ليا، غنفصلها. عزيز عليها التركيين والكردستان والتركمانستان والباكستان والكوري ديال باكستان وبنغلاديش والبيتزا ديال تركيا تقسيم. والمشكلة انا انسان مزيان، ماشي كنقول لك انا انسان شمكار. انا ما عمرني كنت شمكار، si كنت في الحبس 3 د المرات. دابا انا في 39 عام ما عمرني مشيت للحبس، جمعت راسي tranquille، ما باقيش باغي المشاكل. ولكن انا نتزوج مغربيه، OK، on est d'accord، on est clair، نحبها، تقول لي انا كنحبك بادر، انت اللي كاين حبيبي، وتدوز واحد عامين معاها ولا شي حاجة وديرك طريق، ديرك طريق انا مقود. شنو هو مقود؟ كنشم البشر قبل ما يهضر، كنشمو، نشم شي حاجة. لا حول ولا قوة الا بالله. الحبس علاش؟ على قحبه، الله ما بلاش اخويا. ولكن l'expérience اللي دوزت انا في الحياة ديالي ومع المغاربة هنايا في السويد، في فرنسا، في الالمان، هولندا، بلجيكا، اصدقاء ديالي جابوا مغربيات بالحجاب. شنو هو؟ جابوهم بالحجاب ديالهم. اقسم برب العالمين الا دابا عايشين مع السوريين والكرديين. حتى راه صاحبي راه يهرب ليك مع هاد القحاب، يهرب ليك مع القحاب، يهرب ليك مع القحاب. الله ينعل دين باباكم الكلب. ملي كتلقى بنت بلادك، دابا دخلت عليكم بالله، نتوما اللي كتفرجوا في ال live وانتوما كتشوفوا بزاف ديال les lives في التيك توك، عمركم شفتوا شي عراقية مطلعه مغاربة؟ عمركم شفتوا شي كويتيه مطلعه؟ مغاربه. عمركم شفتوا شي بحرينيه مطلعه مغاربه؟ عمركم شفتوا شي وحده من الامارات مطلعه مغاربة في ال live وكتشطح؟ دابا غير هذا سؤال. تحياتي لك اخويا يزيد، الله يكبر بك. واش عمركم شفتوا اماراتيه ولا عراقية ولا سوريه، واخا عندهم الحرب كيطلبوا في الشارع وما كيديروش هذا الشيء؟ عند السوريات راه كتشوفوهم حتى في الرومبوانات ديال المغرب كيطلبوا وبالزين ديالهم وما كيمشيوش للكباري. عمركم شفتوا شي عراقية ولا كويتيه ولا بحرينيه ولا يمنيه ولا مطلعه مغربي كتشطح ليه وكتلحس ليه الكابا؟ ودي خليونا بلا قودي السوايع هذا النهار هذا.